بصوا بقى، بطاية رمضان السنة دي غير، حلت لكم المعادلة الصعبة ما بين انكم تاكلوا بطاية مشوية محشية في الفرن ولحمها دايب، وفي نفس الوقت تاخدوا منها احلى شوربة تعملوا بيها اي حاجة. طريقة لذيذة ومختلفة وهتشرفكم قدام ضيوفكم وتنور سفرتكم. عندي بطاية 3 كيلو ونص، غسلتها كويس جدا بالملح والليمون والطحينة وشطفتها كويس جدا بالمية، وفي الحلة دي اعمل لها محلول عبارة عن 4 لتر مية وعليهم نص كوباية من الملح ومعلقة سكر وشويه توابل عطريه عباره عن ورق لورا، حبهان، قرنفل، وكمان شرايح من البصل وشرايح من الليمون. سبتها بقى منقوعه في المحلول ده في التلاجة كده لمده ليله كامله، وممكن لو مستعجلين يبقى 3-4 ساعات بس. والطبق ده فيه معلقه صغيره من الملح والفلفل الاسود، البابريكا والبصل البودره، ورشه بسيطه من الهيل المطحون والقرفه، ونص معلقه صغيره من الكمون والكزبره. هخلط بقى كل البهارات كده ببعض، وهاخد منها بس معلقتين كده في طبق، والباقي هنسيبه على جنب هنحتاجه بعدين. على التوابل دي بزود معلقتين كبار من الزيت وعصير نص برتقانه، ممكن كمان تزودوا عصير الليمون لو حابين. هنقلب بقى كل المكونات دي ببعض، ودي كده هتكون التتبيله البسيطه اللي احنا هنتبل بيها البطه وهتدينا طعم حلو قوي. هنبدا بقى كده بالفرشه او بايدينا ندهن البطه من جوه ومن بره، ندهنها كلها كده على الجلد من بره، وبنفس الفرشه برده ندهن بيها البطن من جوه. وتسيبوها بقى قد ايه في التتبيله حسب الوقت، يعني لو حابين تسيبوها مثلا ساعه ساعتين، ممكن كمان تسيبوها لغايه 6 ساعات في التلاجة او ليله كامله كمان، بيكون طعمها احلى واحلى طبعا، بس حسب الوقت بالنسبه لكم. غطيتها كده بقى بالبلاستيك راب وادخلها التلاجة لمده ساعتين، وبعد كده اطلعها اكمل شغلي فيها. ودلوقتي بحضر شويه خضار نحشي بيهم البطايه. عندي كام قرن كده من الفلفل الحامي قطعتهم شرايح، وعندي 3-4 اعواد كده من الكرفس برضو قطعتهم قطع صغيره، ومحضره من الاول شرايح من البصل والطماطم والجزر، ممكن لو عندكم كوسه، بسله، بطاطس، اي نوع خضار حابين تضيفوه. هناخد بقى الخضار ده ونحط عليه باقي كميه التوابل اللي احنا كنا قسمناها في الاول، ونبدا نقلب الخضار كده مع التوابل كويس قوي، ونحشي بقى بطن البطايه كده بالخضار. انا استخدمت تقريبا تلتين كميه الخضار ده، وحشيت بيهم البطن كده وتاكدت خلاص انها اتملت، وباقي كميه الخضار دي برضو هنسيبها على جنب هنحتاجها بعدين. وفي الاخر بجيب نص حبه برتقان كده واحطها برضو في البطن، بتدينا ريحه حلوه قوي، مش بتاثر خالص على الطعم، يعني مش بتديله طعم برتقان ولا حاجه. وعلشان بقى نحبس كل الحشوه دي وما تطلعش مننا خالص في التسويه، بنقفل البطن كده بوحدتين من الخله. ودلوقتي خلاص البطه الحلوه بتاعتنا بقت جاهزه للتسويه. عندي هنا صينيه فيها معلقه كبيره من السمنه البلدي، سبتها تسيح ونزلت فيها 3-4 فصوص من المستكه، وبدات ان انا اشوح البطايه بتاعتي كده في السمنه لغايه ما تاخد لون حلو وتتشمع. وبعد كده اخدت باقي كميه الخضار اللي اتبقت وحطيتها كده في الصينيه، وبدات ان انا برضو اشوح في الخضار كده جنب البطايه. مش قادره بقى اوصف لكم في الوقت ده الريحه كانت تجنن ازاي، ريحه السمنه البلدي مع المستكه والخضار والبطايه كده بتتشوح وسطيهم، ريحتها تجنن بجد. بعد ما شوحتهم بقى كده على النار، بضيف 1.5 لتر من الميه المغليه، وبكمل باقي كميه المطيبات اللي انا بحطها للشوربه على طول، اللي هي مثلا ورق لورا وحبهان، قرنفل، ممكن تحطوا كمان كباب صيني لو حابين. وطبعا بظبط الملح بتاعي، وبغطي بقى الصينيه دي بورقه زبده وفوقيها ورقه الومنيوم، وادخلها الفرن على درجه حراره 200، وبحطها على رف الفرن اللي تحت اللي هو مقرب من النار، مش بحطها على الشبكه في النص او على الرف اللي في النص، لا بتنزلوها للرف اللي تحت. وبتسيبوها بقى تاخد مده تسويه قد ايه؟ مده تسويه البط العاديه حسب وزن البطايه. انا بتاعتي كانت 3 كيلو ونص، فاخدت معايا بالظبط 2.25 ساعات. ممكن لو حجمها اكبر من كده 4 كيلو او 4 كيلو وشويه تاخد معاكم لغايه 3 ساعات عادي جدا. بتطلعوها بقى من الفرن وتصفوا منها الشوربه الخطيره اللي معاها دي، وتقدروا تعملوا بيها اي حاجه. هنرفع بقى البطايه بتاعتنا كده على شبكه ونبدا ندهنها علشان تاخد لون حلو من بره. بدهنها بقى بايه كده علشان تاخد لون حلو؟ بجيب معلقه من الصويا صوص، ومعلقه من دبس الرمان، ورشه بسيطه من البابريكا والفلفل الاسود، ومعلقه زيت، واقلب كل دول مع بعض، وبالفرشه ادهن بيهم البطايه من كل حته. وباخد سكينه حاده وبعمل فيها شرحات خفيفه كده سطحيه على الجلد من بره علشان تدينا شكل حلو مش اكتر. وبعد كده بدخلها بقى تحت الشوايه لمده 10 دقايق كده تاخد لون حلو والجلد يقرمش من بره. وشوفوا بقى جمال وحلاوه وطعامه البطايه، بجد طعمها يجنن. انا ما اكلتش بط في حياتي بالطعمه دي قبل كده، ما فيهوش اي ريحه زفاره. محلول النقع اللي احنا بنعمله في الاول بيقضي تماما على اي ريحه زفاره. شوفوا الصدر طالع كده قطعه واحده ومستوي ولحمته دايبه واخد لون يجنن. وكده عملنا بطايه مشويه محشيه في الفرن، وفي نفس الوقت اخدنا منها احلى شوربه عملت بيها ورق عنب. بط وورق عنب فطار اول يوم في رمضان في مصر كلها. شوفوا بقى لحمتها دايبه وتجنن ازاي، وتشرفكم في اي عزومه، تتحط كده على السفره تخطف كل الانظار. تاخدوا بقى الشوربه بتاعتها تعملوا بيها كشك، ورق عنب، رقاق باللحمه، اي حاجه. وبس كده. بتمنى فيديو النهارده يكون عجبكم. لو عجبكم ما تنسوش تعملوا لايك للفيديو، تعرفيني رايكم ايه في التعليقات، تشتركوا كمان في قناتي على يوتيوب باسم سولا الشافعي، وتفعلوا الجرس علشان يوصل لكم اشعارات بالوصفات الجديده اول باول. شكرا جدا ليكم، وكل سنه وانتم بالف خير.